يلتزم الدار الماكسيموم باش بنادم يتجاوز هاد المحنه هادي بسلام. وهادشي اللي بغيت نقول من هاد الناحيه. نشكر الناس اللي باقين على برا اللي ساهرين على الصحه وسلامه تاع المواطن. انا كنشكرهم بزاف بزاف بزاف. وفي الحقيقه انا عاد عرفت بان الناس كتغامر بحياتها وكتضحي باش توفر الامن للمواطنين. هذا شي حاجه اللي هي كبيره، وفرحانه بزاف بالناس اللي ساهرين بزاف، والاطباء مساكن اللي كيعانيو حتى هما وكيواقفين وساهرين. كنتمنى ان المواطنين يشوفوا يديروا هذا الشيء بعين الاعتبار ويلتزموا الديور ديالهم على الاقل باش يتفادوا ان هذا الوباء ينتشر كثر وتبقى حد هنا لحد الان. راه باقا القضيه يعني مسيطرين عليها، ولا زادوا يلتزموا غادي يسيطروا عليها اكثر. دخلوا لديوركم الله يجازيكم بخير. هذا هو هذا الشعار. الماسك هو اهم حاجه، لانه هو اللي غادي يحمي الانسان من باش ما يعديش الانسان الاخر. والالتزام بالديور هي اهم حاجه. ومن هذا الباب هادشي اللي بغيت نقول في هذه القضيه هذه لحد الان. والله يرحم الاموات والله يشفي المرضى. وشكرا من هذه الناحيه ديال جميع السلطات اللي سهر على سلامه وامن الناس اللي المغاربه بصفه عامه. ودابا غادي ندخل الموضوع ديالي اللي هو بغيت نهضر فيه، واول مره غادي نهضر في هذا الموضوع، وعندي بزاف ما يتقال في هذا الموضوع اللي غادي نهضر فيه اليوم. وعندي بزاف بزاف بزاف. حاليا بغيت نبدا بهذا الموضوع لان